أحب هذه اللعبة يا ريشة. هل أنتم مستعدون لرمي الأطواق على الغصن؟ كان معكم حسون، والآن مع بلبل. ممتاز. والآن ريشة تستعد. كانت تلك تسديدة رائعة يا ريشة. رميتك قوية. ريشة، يبدو أنك محبطة لأنك لم تتمكني من تسجيل الهدف. أفهم ما تشعرين به. جميعنا نشعر بالإحباط أحيانا، وأصدقاؤنا يمرون بشيء مشابه. دعونا نرى ما سيحدث. ياه، مطر! جاد، مالك؟ بسمة أنا كتير بحب المطر، أنت بتعرفي. بس شو؟ عم فكر بالعصافير. يا ترى وين بدهم يتخبوا من المطر؟ وين؟ ما بعرف. جاد؟ خطرت عبالي فكرة. شو رأيك نعمل بيت صغير للعصافير يتخبوا فيه من المطر؟ فكرة ممتازة، فكرة حلوة كتير طبعا. معزوزة بدك تساعدينا؟ يا سلام! ممتاز! يلا نعمل بيت للعصافير. يا سلام! معزوزة، بسمة، نجحنا! كتير حلو إنه إحنا عم نحمي العصافير من المطر. طبعا. يا سلام! أحلاكم! تمام. هلا بدنا نقلد صوت جاجي. المطر وقفت. تعال شوف. شوفوا شو صار! العصافير طارت! البيت خرب. أنا عن جد كنت كتير حابة إنه يستفيدوا العصافير من البيت اللي عملنا لهم إياه. فكرت إنه رح ننجح. هذا الشيء ما كان جزء من الخطة أبداً. يبدو أن جاد وبسمة ومعزوزة كانوا يحاولون بناء بيت للعصافير ليحميهم من المطر. نعم، لكنه تبلل وسقط. دعنا نسألهم عن شعورهم تجاه ذلك. جاد، بسمة، معزوزة، ماذا يحصل؟ نحن كنا بدنا نساعد العصافير، تمام؟ بس بيت العصافير تبلل. وهلأ أنا حاسس إنه كتافي تقلانين. وأنا كمان حاسة إنه ما رح نقدر نعمل بيت للعصافير يحميهم. يبدو أنكما تشعران بخيبة أمل. صح، أنا حاسة بخيبة أمل. وأنا كمان حاسس بخيبة أمل. هذا شعور طبيعي. يمكن أن يكون الأمر مخيباً للآمال عندما نكون متأكدين من شيء ما، ولكنه لا ينجح كما خططنا. لا تستسلموا، حاولوا مرة أخرى. تمام. شكراً. أنا حاسس بخيبة أمل لأنه خطتنا لبيت العصافير ما نجحت. أنا كمان، بس نقدر نلاقي حل. لا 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 لا. أهلاً أهلاً سلمى. إيه اللي حصل مالكم؟ سلمى، إحنا عملنا بيت للعصافير من الكرتون، بس تبلل بالمطر وخرب. حبايبي أنا فخورة بيكم جداً إن أنتوا بتهتموا بالعصافير. بس تعرفوا أنا لما بواجه مشكلة بعمل إيه؟ بطلب المساعدة. مرات كل حد منا بحاجة
ولا حدا جنبه. مش دايما لحالنا بننجح بكل مهمة، حتى لو حاولنا كل حد منا بكل جهده تنحقق هدفنا. ممكن نحتاج لشغلة مهمة هي المساعدة. بابا بابا بابا، يلا نفكر بناس من يلي بيعرفونا، ناس بنوثق فيهم بنحبهم بحبونا. فينا نسأل العائلة، فينا نسأل الأصحاب، واللي بنرتاح لهم واللي منا قراب. هي المساعدة بابا بابا بابا، هي المساعدة بابا بابا بابا. تمام، هذا حل ممتاز. طيب سلمى، بتقدري تساعدينا نعمل بيت للعصافير صح. بيكون يتحمل المطر؟ صح. أكيد طبعا. بصوا، إحنا مش هنقدر نتحكم في المطر، صح. بس ممكن نتحكم في المواد اللي هنبني بيها البيت. تمام. يعني مثلا البيت اللي انتوا بنيتوه من الكرتون، صح. والكرتون بيتبل. مزبوط، ولهيك نحن بحاجة لشيء أقوى. إشي أقوى، إشي أقوى. ممكن نستخدم البلاستيك، بلاستيك؟ أو ممكن نعمله من الخشب. خشب صح. خشب. في حدا قال خشب. أصدقائي، في عندي كتير من عيدان البوظة. جرجور، إحنا بنحتاج عيدان البوظة عشان بدنا نعمل بيت للعصافير مزبوط. من الخشب. مزبوط. صح سلمى؟ مظبوط. أكيد. أنا جرجور عندي كل اللي بتحتاجوه يا أصدقائي المهندسين. طيب بص، احنا محتاجين خشب، صح. وكمان هنحتاج غرة. ويكون قوي كتير كتير كتير. أكيد، وأنا عندي أقوى غرة في العالم كله. لقيته. تمام. شكرا يا جرجور. إيدي ملزقة. جرجور، ده شكله فعلا أقوى غرة في العالم. أقوى غيرة في العالم. شكرا. تمام. طيب جاهزين؟ طبعا جاهزين. يلا بينا. أنا شوية صغيرة وبكون معكم. شكرا على المساعدة سلمى. ده شغل جماعي هايل، عملنا حاجة ممتازة. سلمى عن جد كتير شكرا. عفوا. طيب خدوا البيت وأنا هروح علشان عندي حصة لازم ألحقها. هتحطوه عند الشباك؟ تمام. أكيد. هجيلكوا كمان شوية. تمام. سلام. جرجور، انت كمان شكرا لانك ساعدنا في عيدان البوظة. صح. عفوا، أنا دايما جاهز للمساعدة، والبيت شكله رائع وكتير متين. انا حاسة بخيبة امل مرة تانية. وأنا كمان. شو بدنا نعمل هلا؟ ما بعرف. مرحبا، كيف حالكم؟ أهلا هادي. إيش صاير؟ هادي، احنا كنا عم نحاول انه نعمل بيت للعصافير. اول مرة عملناه من الكرتون، بس تبلل بالمطر وهلا انكسر، ونحن حاسين بخيبة أمل. خيبة أمل. على فكرة كتير طبيعي الواحد يحس بخيبة الأمل لما الأمور ما تمشي مثل ما بدنا. حتى أنا بصير معي خيبة أمل. بس بتعرفوا شو بعمل؟ شو بضل أحاول أتذكر كيف قدرت أحقق أشياء صعبة. بتذكر مهاراتي فيها، وهذا الإشي بيساعدني أضل أحاول. أنا بقدر رح أذكر حالي دايما بقدر حتى لو في تحدي أنا مهما صار بقدر. مش رح أحكي مستحيل لأني بقدر، رح أعمل جهد مش قليل. أنا بقدر أسوي كتير أشياء. بقدر أكم شغلة أو أكتر. 1 2 3 أشياء.
هادي؟ هاي الفكرة رائعة كتير. بسمة نحن مع بعض حققنا أشياء صعبة. أشياء صعبة؟ صح، عملنا قطار. شكرا. صح، وكمان عملنا سيارة من الكرتون. كمان عملنا رجل ثلجي. رجل ثلجي؟ صار عنا رجل ثلجي. طيب حلو، يعني هلا قادرين تحاولوا كمان مرة؟ طبعاً. جاهزين نحاول نصلح بيت العصافير. تمام، نحن هيك خلصنا. معزوزة. ما أحلى، عن جد حلو كتير. يا سلام. أنا كتير مبسوطة. وأنا كمان مبسوط كتير. حبايبي أنا كتير فخور فيكم. شكراً. انتوا اليوم ذكرتوا حالكم بكل الأشياء الرائعة اللي بتعرفوا تعملوها. صح. وشوفوا النتيجة، هلا صار عندكم إشي جديد ورائع تعلمتوا تعملوه وراح تضلكم تتذكروه. صح. وأنا قرقور أخيراً شلت كل الريش اللي على إيدي. ممتاز قرقور. وهلأ إذا بتسمحوا لي رح أروح أحط الباقي من عيدان البوظة بعربايتي. مع السلامة. قرقور في ريش. شكلها حتمطر. يمكن حتمطر. خلينا نفوت يلا. تمام تعالوا نفوت لجوا. هذه فكرة عظيمة. إن تذكر 3 أشياء أجيد القيام بها يساعدني على أن أشعر بثقة أكثر. ممتاز يا ريشة، لقد تدربت على هذه الأنشطة والآن أتقنتها كلها. هل تشعرين بثقة أكبر الآن؟ هل تريدين محاولة رمي الطوق مرة أخرى؟ هل أنتم جاهزون لجولة أخرى؟ أصوات الحروف إذا عارف أصوات الحروف معارف حاول لنشوف. يلا نشوف أصوات الحروف. وأهلا وسهلا بكم في برنامج عارف الجواب. معي أنا عارف. واليوم لدينا 3 كلمات لنكتشفها من خلال 3 ألعاب، ثم سنرى في النهاية ما هي المفاجأة التي تنتظرنا. لكن أولاً دعونا نرحب بالمشاركتين بسمة وسلمى. كمان معنا اليوم صديقتي الرائعة جوجو. بسمة، دورك لتلعبي بالأول. جوجو، صرتي جاهزة لتحركي عجلة الألعاب لنشوف شو هي أول لعبة. يلا جوجو. أها، املأ الفراغ بالكلمة المناسبة. سأقرأ لك جملة لتحذر الكلمة الناقصة. والآن بسمة، جوجو فازت بميدالية ذهبية. صحيح، إذن الكلمة هي ذهب. صحيح. ذهب ذهب. وهلأ صار وقت الكلمة الثانية. جوجو، لف العجلة.
احذر اللغز. في هذه اللعبة سلمى سأعطيك دليلاً كي تحذري الكلمة. الدليل اليوم هو صوت. جوجو، بتسمعين الصوت؟ هذه الحشرة تصدر هذا الصوت. هل بإمكانك معرفة الكلمة؟ ممكن تكون نحلة؟ قربت كتير. في حشرات تانية بتعمل هالصوت؟ ذبابة. صحيح. ذبابة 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 ذو. وهلأ آخر كلمة، هالمرة رح تحذروها سوا. أنا وياكي. جوجو، لف العجلة. أها، احذر الرسم. حلوة قوي. في هذه اللعبة عليكما أن تحذرا معا الرسم الذي سيظهر على اللوح السحري. جاهزين؟ جاهزين. يلا تعالي. يلا بينا. طيب، شو هاي الرسمة؟ أنا شايفة كوع وكمان كتف وإيد. يعني قربتوا. اطلعوا مزبوط على السهم. عشو عم يدل؟ ذراع. معقول هاي الكلمة؟ عارف الكلمة هي ذراع. صحيح. ذراع. صحيح. ذراع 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 ذي. والآن هل أنتم مستعدون للمفاجأة؟ جاهزين. لنردد أولاً وبصوت عال الأصوات الثلاثة والكلمات التي تعلمناها اليوم. يلا وانتوا كمان قولوا معانا. ذهب. ذبابة. ذراع. يلا كلنا سوا. ذو ذي. جوجو. جوجو شكراً. هلأ الكل صار عنده ميدالية ذهبية. بشوفكن المرة الجاي. من الأوراق بنعمل فن، جريدة أو ورق ملون، ورقة بنطويها بالإيد وبنحولها لشيء جديد. ما تخليهاش بنفسك، اطويها بنفسك. اليوم أنا وسلمى عم نعمل طاقية لجرجور حتى نحميه من الشمس وهو عم يتجول بعربيته. لحتى نعمل الطاقية بنقدر نستعمل أي نوع من الورق منلاقيه بالبيت، وحنستعمل كمان أقلام تلوين. أولاً هنطوي الورقة من النص. تمام. وبعدين هنفتح الورقة وهنمسك الزاوية من اليمين بالأسفل ونتنيها للأعلى في شكل مثلث لحد نص الورقة، وهنقوم بنفس الخطوات على الجانب الأيسر ونتأكد من إن المثلث ده يساوي المثلث الأول. هنقلب الورقة 180 درجة. سلمى، لسه في جزء مستطيل تحت. المستطيل ده مكون من طبقة عليا وطبقة تحتها. هندخل أصابعنا ونمسك بالجزء الأعلى ده وهنطويه باتجاه المثلث، ونعمل كده برضو مع الطبقة اللي تحت، وهنقلب الورقة ونطوي المستطيل لفوق. جاد، عايزين نزين الطاقية قبل ما نفتحها. تمام، رح لونها وزينها بألوان وأشكال كتيرة. جميل جداً، شكراً يا جاد. حلو قوي إنك زينتها على طريقتك الخاصة، وكده بقينا جاهزين. أنا متأكد إنه جرجور رح يحب هالطاقية كتير. يلا نشوف الخطوات مرة تانية. وانتوا كمان تقدروا تزينوا الطاقية بالألوان والرسومات اللي تحبوها. أشوفكم المرة الجاية. أنا وبسمع عم نلعب إنه نحن معماريين، ورح نعمر مدينة المكعبات الخاصة فينا كفريق. أنا وجاد بنحب كتير نبني الأشياء، وإنتوا بتحبوا تبنوا كمان؟ تمام، ونحن بنحب نلعب كفريق. أنا رح أعمر المدرسة، ورح تكون بعرض 3 مكعبات وبارتفاع مكعبين. وأنا رح أبني بيوت كتيرة. بيت تاني هون، ورح أحط هذا البيت هون، وبعدين هذا البيت هناك.
البيت جنبه، ورح اخذ هذا المكعب احطه هون، والبيت هون، وهناك بيت كمان، وهذا كمان واحد، وبيتي رح يكون وين رحت المكعبات؟ استعملتهم كلهم ترى. بس أنا استعملت مكعبين. وما بقدر ابني مدرسة من مكعبين بس. انتي بتعملي أسرع مني بكتير. في عنا مشكلة. أنا بنيت البيوت كتير بسرعة، ولما جات احتاج مكعبات جديدة لابن المدرسة كنت أنا استعملتهم كلهم. وما بقدر ابني مدرسة بس من مكعبين. بس إحنا فريق، وعشان هيك رح نلاقي طريقة لحل مشكلتنا مع بعض. عم فكر. ما بعرف، بس كيف ممكن نتعاون كفريق منشان نبني مدينتنا؟ لحظة وحدة، شو رأيك نتشارك المكعبات؟ يعني فينا نحن إنه نقسمهم بالنص، وهيك بصير عندك مكعبات تكفي لتبني المدرسة، وأنا عندي مكعبات لأبني بيوت. ممتاز جد. يلا نجرب. المشاركة بتخلي العمل الجماعي يصير أحسن بكتير. لما نكون بفريق بنقدر نحقق كتير أكتر من لما نكون لحالنا بكتير. هذا اسمه روح الفارق، هيك ممكن ينجح الفارق. حلوة روح الفارق، فكرة ناجحة ناجحة ناجحة. تعرفوا كيف بيصير روح الفريق؟ صح، لما نتشارك. صح، لما نتشارك. وهيك صار عنا مجموعتين قد بعض. هذا المكعب هون، وهذا بيروح لهناك، وبيت هون. انت جاهز؟ تقريبا. حلوة. مرحبا، هذا أنا صديقكم الرائع والمحبوب جرجور. مرحبا جرجور. عم بشوف بعيوني مكعبات بناء ملونة وحلوة، صح؟ صح، نحن عم نلعب معماريين وعم نبني مدينتنا الخاصة. وأنا بقدر أساعدكم. أنا بنيت برج كتير كبير، بس ما قدرت أشوف آخره. ممكن أبني برج بمدينتكم؟ أكيد جرجور. شكراً. أعطوني المكعبات. أسفين، بس ما ضل عنا مكعبات، ونحن هلا خلصنا بناء المدينة. هيك ما بزبط معي. استنى، خلينا ناخد شوية مكعبات من مدينتنا ونشاركها مع جرجور. استنوا شوي، عندي فكرة أفضل. يلا ناخد مكعبات من مدينتكم وتشاركوها معي أنا. شو رأيكم؟ فكرة ممتازة جرجور. تفضل جرجور، هدول 3 مكعبات من عندي، و3 من مكعباتي كمان إلك. شكراً على المشاركة. وهلأ بقدر أبني برجي. بقدم لكم برج جرجور العالي. شو اللي صار هون؟ معلش جرجور، بنرجع بنبني مدينتنا مع بعض وبنتسلى. يلا يا فريق، يلا. لما نكون بفريق بنقدر نحقق كتير أكتر من لما نكون لحالنا بكتير. هذا اسمه روح الفارق، هيك ممكن ينجح الفارق. حلوة روح الفارق، فكرة ناجحة ناجحة ناجحة.